الساعة كانت الساقيه كانت في واحد البلاد هنا، قولها هارون قديم، كانت في الرملة فوق، تكون عندها واحد 7 كيلومتر. وفاذا به ملي هبط الماء كان تيشربوا بها تما وكانوا عايشين بها الناس. كانوا الناس قدام تما، تكون عندها شي 700 سنة ولا 800 سنه، قديمه. كانوا يعاودوا لنا على جدودنا. فهذا به ملي هبط الماء وهرب الماء وهبط في الارض، قالوا كيفاش نديروا ما نديروا، قالوا كيفاش، قالوا علاه ما نبدلوها كاع لواحد شي ارض اخرى هنا لهذا. بقاو تيدوروا تيشوفوا، هنا كان هي الرحال وكان هي الرحال هنا والفيا وداكشي. الفائدة به قالوا كيفاش ما كيفاش، قالوا عين نشوفوا. جا واحد السيد ما يتعطى عتيوي، جا لهنا، تيقولوا له هما الناس ديالهم منين تعطوا عتيويين. جا من جهه صغرو، من جهة بوقافر، جا لهنايا قال لهم ودي اش نقول لكم انا راه. قالوا له الله يرحم والديك، راه عندنا بغينا نشوفوا الساقيه راه واش ممكن زعما ترمى لنا شي ارض اخرى هنا حاضره زعما. ما عرفوش. وداك الشيء عنده موهبه، سبحان الله العظيم، عنده موهبة العقل. داك الشيء ديك الوقت تمشيو بالعقل، ماشي عطاهم الله داك الشيء. فهذا به مشاو جاو لهنا هودو هودو كيراعيو لهاد البلاد هادي. هذا الاخر هارون المجدي قال لهم الدراري ترمي لكم هنايا. بداو فيها بالحفير، كانوا هي شي 8 الناس ولا هذا، كانوا تيخدموا تينوضوا الخدامه، وكانوا ديك الساعة العبيد وكانوا هذا وكانوا الناس كيجيو العبيد. ديك الساعة العبيد كانوا تيشراو، جابوا العبيد وجابوا كيخدموا الفيسان وتيخدموا الساقيه. شحال كان السلطان مولاي رشيد كان ساكن في الفيضه، كان عنده واد عبد الحليم والفيضه والدار البيضاء الشرفة علوي. فهذا كيعاونهم، كيمولهم، كيعطيهم التمر وكيعطيهم الماكلة وكيعطيهم داك الشيء. ملي مشاو وخدموا الساقيه رمات لهم الساقيه، فرحوا، مشاو السلطان قالوا له رمات لنا الساقيه. قال لهم السلطان ودي بيعوا، قال له بيعها وجيب لي الفلوس. ديك الساعة باعها ب 10 ريال الاخر الفرديه، فرقوها داروا 26 فردية. الفردية كتسمى دروك عندك اسيدي النهار مع الليل كتسمى فرديه. داروا 26 فرديه، 13، 26 فرديه، جوج فراده عطاهم الجامع، هذوك كتخلاو الجامع طبعا من زمان من العهد ديال الاسلام، كيخليو جوج الجامع والاخرين باعوهم ب 10 دولار. كيعيط جدنا النيت، حنا كيعيط هذاك جا كيعيط للناس، باع النيت لهذوك الترفاس وباع لهادو وباع لهذوك لهادو وباع الساقه وباع الشابو وباع هاد الاخرين العبي، كلهم باع لهم ب 10 دولار الفرديه. جاو كانوا ديك الساعة شي في الرحاله، شي في سفينه، شي في كلها. منين جاو شراو الفراده، شراو التواغد، تتفرقوا تواغد تواغد 26 فرديه. والزمن كان لما تيجري على وجه الارض، هذا كان داكشي باش الرملة كتكون في هذا الشيء ديال الصحراء. تيكون الماء سبحان الله العظيم، داك الندى هو اللي كيشد هذه الرملة. وكان الماء كان الندى طالع، كان النبع تيقولوا له النبع، الماء كان طالع. دابا هرب، دابا يقلبوا الناس على الماء ما كاينش كاع، فين غادي يصيبوا الماء؟ وكانت الساقيه دايزه هنا، الساقيه اللي حفروا الاول كانت دازه هنا، الساقيه كان حافرينها. دابا راه جاية من ولاد الزهرة، فيها شي 7 كيلومتر باش جاية. وكاين الغابة ديالها هي هنايا، الغابة ديالها هنا تحت الجبل. كانوا الناس يفلحوا ماين هذا القصر، هذا قصر هارون القديم. هذا هو هارون القديم، عنده شي 700 سنة. هذا ناس قدام دازوا، الناس مساكن جاو هنا مدة في الزمان هذا، سبحان الله العظيم. وهاد البلاد تشوف تردمها، هاد الساقية تردمات كلشي، ما بقاش دخلات الرمل على البلاد. ها الرمل دخلات على الحيوطه، بقاش البلاد خلاص. ايوا بقى التراث بعدا، التراث ديال سبحان الله، سبحان الله العظيم. والدنيا هي هذه. جيلا بعد جيل كانت تحتضنهم ولا زالت، رغم الجفاف والنسيان الذي حاول طي صفحة بدايتها بكتاب التاريخ المنسي. قرية أبت أن تنطفئ شمعتها لتعيش حقبا. تاريخية وتعايش بين أجيال وأطياف من كل عرق وديانة. جا الاستعمار، جات فرنسا طلعت للجبل، جابوا دوك النفاض ديالهم كيضربوا باب، كيضربوا النفض من هنا من هذا الجبل، هذا الجبل ديال هارون قديم، كنقول له هارون قديم راس الريشه. كيدا داروا تما هذا، داروا الساليكان ديالهم، دوك العسكر جابوهم معاهم، السنغال ديالهم، العسكر ديالهم على ليجو، وسكنوا تما وكيضربوا وكيحفروا في الساقيه، يضيعوا لهم الساقيه. ومشى جدي شكلهم ديك الساعه، داروا بناو واحد المجلس هنايا في هارون. المجلس يقولوا له ديال مسيو شاريط، كان شاريط فرنساوي هو اللي هو ال capitaine، قبطان، هو اللي تيحكم من الاثنين للاثنين. وكان عمرو يشو، كان باهوية الشا، وكاين بلال، كاين بلال في مرزوقه، وعمرو يشو هنا عندنا حنا في هارون، وباهوية الشا في مزكيده، وكاين بابا الكويحل خو في الصفه هي اللي كانت تكوماندي. كانوا عندنا حتى اليهود كيتستعملوا عندنا، كيجيبوا لنا السكر وكيجيبوا لنا داكشي، كيبيعوا داكشي بحال الطرابان، ما كانش داكشي، ما كانش السكر، ما كانش بحال. وكانوا كيخدموا داكشي ديال الحيلي، وكيخدموا داكشي حاجة ديال البرادع ديال البام وداكشي. اليهود كانوا هما عندهم الصنعه، كانوا كيخدموا، كان ميعير، كان يقو، كان رفوع، وكان هنا، كانوا كاع هاد الناس كانوا خير الله ديال العبيد، وكانت نانا وكانت يامنه، وكانوا خير الله ديال العبيد، السميات ديال العيالات ديالهم، السميات ديال الرجال. كانوا كيتعاملوا، كنا كيتعاملوا معاهم الناس هنا، مع النصارى ومع اليهود، كانوا مندمجين. البيبان كانوا تيخدموهم اليهود، والبراد هاد الحمير، وداكشي ديال النقره، وكيجيبوا داكشي ديال والبيع والشراء، وداكشي ديال النقش، وداكشي ديال كلشي كيخدموهم اليهود. والنصارى كانوا تيحكموا، مسيو شاريط هو اللي كان تيحكم هنا.